سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. عملنا سوءا وظلمنا أنفسنا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل عليه في الآخرين، وصل عليه في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم لا تحرمنا شفاعته، ولا تحرمنا زيارة مسجده، ولا تحرمنا شربة هنيئة من حوضه الشريف لا نضمأ بعدها أبدا. فأنت نور السماوات والأرض، اجعل في قلوبنا نورا، وفي أسماعنا نورا، وعن أيماننا نورا، وعن شمائلنا نورا، ومن فوقنا نورا، ومن تحتنا نورا، وفي أسماعنا نورا، وفي أبصارنا نورا، واجعل لنا نورا، فأنت نور السماوات والأرض. اللهم إنك ترى مكاننا وتسمع كلامنا، ولا يخفى عليك شيء من أمرنا. اللهم هذا حالنا لا يخفى عليك، وضعفنا باد بين يديك. اللهم ارحم ضعفنا وتولى أمرنا، وعليك بمن عادانا، واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم اقمع أهل الشرك والفساد والعناد، وانشر رحمتك على العباد، يا من له الدنيا والآخرة وإليه المعاد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل منا الصيام، وتقبل منا القيام، وتقبل منا تلاوة القرآن، إنك ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اغفر لنا الذنوب، اغفر الذنوب التي تزيل النعم، اغفر الذنوب التي تنزل النقم، اغفر الذنوب التي تقطع الرجاء، اغفر الذنوب التي تحبس الدعاء، اغفر الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم إنك قلت وقولك الحق، ورحمتي وسعت كل شيء، ونحن شيء فارحمنا. اللهم برحمتك الواسعة عمنا، واكشف عنا ما أهمنا وأغمنا. اللهم ارحم والدينا، وارحم موتانا، وارحم من علمنا، وارحم من سبقنا بالإيمان، وارحم بفضلك جميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم وفقنا لكتابك، اللهم وفقنا لمدارسة كتابك، ولقراءة كتابك، ولتدبر آيات كتابك، إنك ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اجمع كلمة المسلمين وصفوفهم، اللهم اجمع كلمة المسلمين وصفوفهم، ورد المسجد الأقصى إلى حضيرة الإسلام والمسلمين. اللهم اجعلنا يدا واحدة على الفاسدين وعلى الكفار. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، إنك ولي ذلك والقادر عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.